وخبره هو الاسم المرفوع المسند إليه، نحو قولك زيد قائم والزيدان قائمان والزيدون قائمون. والمبتدأ قسمان ظاهر ومضمر، الظاهر ما تقدم ذكره، والمضمر نحو 12 وهي أنا ونحن وأنت وأنت وأنتما وأنتم وأنتن وهو وهي وهما وهم وهن، نحو قولك أنا قائم ونحن قائمون وما شابه. المجيد. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال ابن أجروم رحمه الله تعالى: والخبر قسمان، مفرد وغير مفرد. فالمفرد نحو قولك زيد قائم، وغير المفرد 4 أشياء: الجار والمجرور والظرف والفعل مع فاعله والمبتدأ مع خبره نحو قولك زيد في الدار وزيد عندك وزيد قام أبوه وزيد جاريته ذاهبة. أحسنت. نعم اقرأ يا شيخ. أحسن عليك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، قال الشيخ محمد محي الدين عبد الحميد رحمه الله تعالى في كتابه تحفة السنية في شرح المقدمة الأجرمية، قال: وأما حذف النون فيكون علامة للنصب في الأفعال ال5 التي رفعها بثبات النون. وأقول قد عرفت مما سبق ما هي الأفعال ال5، والآن نخبرك أنه يمكنك أن تعرف نصب كل واحد منهما إذا وجدت النون التي تكون علامة الرفع محذوفة. ومثالها في حالة النصب قول يسرني أن تحفظوا دروسكم، ونحو يؤلمني من القسالى أن يهملوا في واجباتهم. فكل من تحفظ ويهمل فعل مضارع منصوب بأن، وعلامة نصبه حذف النون، وواو الجماعة فاعل مبني على السكون في محل رفع. وكذلك المتصل بألف 2 نحو يسرني أن تنال رغبتكما، والمتصل بياء المخاطبة رغباتكما. أحسن الله عليك. نحو يسرني أن تنال رغباتكما، والمتصل بياء المخاطبة نحو يؤلمني أن تفرطي في واجبك، وقد عرفت كيف تؤربهما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا زلنا في نيابة في الذي ينوب عن الفتحة. هنا ذكر ما ينوب عن الفتحة من الحذف، إما أن يكون حذفا وإما أن يكون حرفا. فهنا ذكر نيابة حذف النون عن الفتحة، فقال رحمه الله: وأما حذف النون فيكون علامة للنصب في الأفعال ال5 التي رفعها بثبات النون أو بثبوت النون. الأفعال ال5 سبقت معنا، ما تعريفها؟ كل فعل مضارع اتصلت فيه ألف ونون أو واو ونون أو ياء ونون. نعم، كل فعل مضارع اتصل به ضمير تثنية أو ضمير جمع
أو جميع أو ضمير مؤنثة مخاطبة. وتسمى الأمثلة الخمسة والأفعال الخمسة، وهي على إيش؟ يفعلون وتفعلون ويفعلان وتفعلان وتفعلين. هذه الأمثلة الخمسة والأفعال الخمسة التي ترفع بثبوت النون وتنصب وتجزم بحذفها. فهنا النصب الذي نحن فيه يكون نصب هذه الأفعال الخمسة بإيش؟ بحذف النون. فنحذف النون في عند وقوع الفعل هذه الأفعال الخمسة في محل نصب. فهذه فمثالها في حالة النصب في الجمع في يفعلون، ما مثل الشارح: يسرني أن تحفظوا دروسكم. أصلها تحفظون، فدخلت عليها أن الناصبة، فماذا عملت بها؟ حذفت النون. فلا يصح أن تقول أن تحفظون دروسكم، فلا بد أن تحذف النون لأنها وقعت منصوبة، ونصبها بحذف النون في جمع المذكر في الجمع وأيضا في المثنى في التثنية، حينما تقول وهذا تحفظ أو يحفظ، إما أن تكون بالمخاطب أو بالغائب. يؤلمني من الكسالى أن يهملوا في واجباتهم. فهذه على المثالين، مثال المخاطب ومثال الغائب. تفعلون هذا إيش؟ مخاطب، ويفعلون غائب. فهذه الأمثلة خمسة على الغائب والمخاطب. وأما المؤنثة فإيش؟ فليس لها إلا المخاطبة فقط. فتقول يسرني أن تحضري الوليمة أو المأدبة أو نحو ذلك. فهنا قال يسرني أن تحفظوا دروسكم، أو يؤلمني من الكسالى أن يهملوا في واجباتهم، هذا في الجمع. ثم في المثنى كذلك: يسرني أن تنال رغباتكما، أو على الغائب: يسرني أن ينال رغباتهما. كلاهما ينصب بحذف النون. وأما المؤنثة فهي مثال واحد لأنها مخاطبة فقط. أما الجمع فهو مخاطب وغائب، والمثنى مخاطب وغائب، والمؤنثة مخاطب فقط. يؤلمني أن تفرطي في واجبك. فهذه الأفعال الخمسة تنصب بحذف النون التي رفعها بثبوتها، الذي قال هنا في منهج الروم: وأما حذف النون فيكون علامة النصب في الأفعال الخمسة التي رفعها بثبات النون أو بثبوت النون. وهذه الأمثلة أو الأفعال الخمسة هي يفعلون وتفعلون ويفعلان وتفعلان وتفعلين. خمسة أفعال أو أمثلة خمسة للأفعال الخمسة. واضح؟
في سؤال؟ معنى واحد. ايش؟ في أفعال خمسة نقول أفعال خمسة يكون فعل مضارع يتصل به ضمير التثنية أو ضمير الجمع أو ضمير أيه. ترفع بثبوت النون وتنصب وتجزم بحذفها. نعم. بعضهم ممكن نخطأ عليه مثنى وتثنية. لا، هذا ضمير، ليس مثنى، ضمير التثنية أو ضمير الجمع أو ضمير مؤنث. هذا فعل ليس اسم، لكنه هذا الفعل يدل على يخاطب به الجمع أو يخاطب به المثنى أو يخاطب به المؤنثة مفردة. المخاطب فيه الجمع بصيغتين، صيغة الحاضر وصيغة الغائب. حاضر المخاطب، والغائب الذي ليس حاضرا. وكذلك في المثنى في ضمير التثنية أيضا يخاطب، إما أن يكون حاضرا فيخاطب، وإما أن يكون غائبا فينسب إلى الغيبة. فهذه الأفعال الخمسة على هذه الأحوال والأمثلة الخمسة. نعم. نقرأ. وين وقفنا؟ 13 وماتت 13 وماتت أم إسماعيل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وماتت أم إسماعيل فجاء إبراهيم بعدما تزوج إسماعيل يطالع تركته. صفحة كم؟ 13 يا شيخ. 13 نعم. مقطع قبل الأخير. نعم. وماتت أم إسماعيل فجاء إبراهيم بعدما تزوج إسماعيل يطالع تركته فلم يجد إسماعيل، فسأل امرأته عنه فقالت خرج يبتغي لنا، ثم سألها عن عيشتهم وهيئتهم نعم. فقالت نحن بشر، نحن في ضيق وشدة، وشكت إليه. قال فإذا جاء زوجك فاقرأي عليه السلام وقولي له يغير عتبة بابه. فلما جاء إسماعيل كأنه آنس شيئا فقال هل جاءكم من أحد؟ فقالت نعم جاءنا شيخ كذا وكذا فسألنا عنك فأخبرته، وسألني كيف عيشنا فأخبرته أنا في جهد وشدة. قال فهل أوصاك جهد. فأخبرته أنا في جهد وشدة. قال فهل أوصاك بشيء؟ قالت نعم، أمرني أن أقرأ عليك السلام ويقول لك غير عتبة بابك. قال ذاك أبي، وقد أمرني أن أفارقك فالحقي بأهلك. وطلقها وتزوج منهم أخرى. ولبث عنهم إبراهيم ما شاء الله، ثم أتاهم بعد فلم يجده، فدخل على امرأته فسألها عنه فقالت خرج يبتغي لنا. قال كيف أنتم؟ وسألها عن عيشتهم وهيئتهم فقالت نحن بخير وسعة، وأثنت على الله عز وجل. فقال ما طعامكم؟ قالت اللحم. قال ما شرابكم؟ قالت الماء. قال اللهم بارك لهم في اللحم والماء. قال النبي صلى الله عليه وسلم ولم يكن لهم يومئذ حب، ولو كان لهم حب لدعا لهم فيه، فهما لا يخلو عليهما أحد بغير مكة إلا لم يوافقاه. نعم. كل شيء مقطع. قال إبراهيم عليه السلام. أيوة. صفحة كم؟ نقف هنا شيخ. إيه. صفحة 9 شيخ.
الشباب ما خلص. وقفنا عند فجاءني. ها؟ فجاءني فقال اهفر. نعم تفضل. فجاءني. نعم. جاء فعل أيوة. الماضي والياء فاعل والضمير والنون النون مفعول به. مفعول به. فجاءني فعل، جاء فعل ماضي. ماضي تبع الفتح. والنون ضمير متصل. ضمير متصل مبني في محل. وش هو الضمير ذا؟ ما هو الضمير؟ أيوة يا ياسر. وقاية يا شيخ. أحسنت. نون الوقاية. نون الوقاية. والنون نون الوقاية. فجاءني. والياء ياء المتكلم. الوقاية تقع بين ياء المتكلم والفعل. نعم. فقال يا عبد المجيد فعل ماضي مبني على الفتح. احفر يا محمد فعل أمر. كمل. فعل أمر إيش؟ فعل أمر وش؟ كمل. مرفوع. فعل أمر مرفوع يرفع الفعل أمر. عبد العزيز نايم. فعل أمر ما حكمه؟ أيوة مجزوم يا محمد. فعل أمر مجزوم. فعل أمر حكم الجزم. فيقول احفر. الراء ساكنة. أحسنت يا عبد العزيز. يا محمد انتبه. فعل أمر مجزوم. نعم. فقال احفر زمزم. زمزم يا نوح اسم. إلى الآن احنا ما ندري ممنوع الصرف ولا ما ممنوع. هو حاطها الحين زمزم. يعني لو كانت مصروفة لما قال زمزما. زمزما. زمزم. ممنوع من الصرف شيء. هو يعني إلى الآن ما بعد بحث عبد العزيز لنا بحثا شافيا. اللي يطلع لي أول ما بحث إنه أكثر اللي لقيته يقولون إنه نفس ما قلت يا شيخ، تكون مضافة إلى بئر، مضافة إلى بئر يعني مؤنثة. تكون مؤنثة. يعني العالمية والتانيث ممنوع من الصرف العالمية والتانيث. على هذا في لسان العرب هو قال شيخ 12 اسما. ذكر هنا ابن المنذور هذه. اي 12 اسما ايش؟ زمزم. 12 اسما لزمزم. لزمزم المقهى. يعني كثير اسماء. كثير الاسماء. بس كله ممنوع من الصرف. كله ممنوع من الصرف لأن مرة تعود إلى البئر. اي نعم. سبحان الله. يعني تكون العالمية والتانيث. العالمية والتانيث يعني هذا. في اللي سكن وارتاح وفي اللي أضاف وارتاح. شلون؟ اللي يسكن يسلم. ايه. هذا يا شيخ أضافوا وارتاحوا. أضافوا ايش؟ أضافوا البئر يعني. ايه. إيه لا لازم تبحث. طيب إذن زمزم ما هي اسم يا نوح ولا لا؟ طيب ما محلها من الإعراب؟ احفر زمزم. ها؟
ها يا عبد العزيز، احفر زمزم، ما محل زمزم من الإعراب؟ مفعول به، أحسنت يا عزيز، مفعول به. احفر، والفاعل أين هو يا عبد المجيد؟ أين الفاعل؟ لا بد لكل فعل من فاعل، لا بد. احفر، أين الفاعل؟ احفر. ها؟ أيوة، قل. يقول يعني هل هو يعني ها؟ قال يعني احفر زمزم. إيه، أين الفاعل؟ ماذا يمكن قدم أو حذف؟ ما قدم. ضمير قصدي أنه ضمير مستتر تقديره أنت. إيه، احفر أنت. يعني مستتر يكون. إيه، احفر أنت ضمير، احفر أنت زمزم، احفر أنت زمزم. نعم. طيب، قلت يا عبد العزيز، لا تنم. ها؟ قلت ايش؟ قلت، نعم. فعل، كيف عرفت انه فعل؟ يقبل قد. طيب، قلت فعل وفاعل، نقول فعل وفاعل. أين الفعل؟ قلت، قلت، والتاء هو الفاعل. الفاعل. نعم، تاء الفاعل. قل هذا فعل والتاء فاعل. طيب، وما زمزم، وما زمزم. أيوة، وما زمزم، يقول وما زمزم. قلت وما زمزم، ما هنا ما نوعها؟ أيوة يا عبد العزيز محمد، اسم ايش؟ لا، ما هنا ما. أيوة يا عبد المجيد، استفهام، اسم استفهام. هو يسأل، يقول ما زمزم. وما زمزم يعني استفهام. إيه، وما زمزم، ما هو بماء. وأي شيء يعني، ما هو بالماء المشروب. وما زمزم. ولذلك هذه ما ليس فيها همزة، الماء يصير فيها همزة. إيه، أما هذه ليس فيها همزة. ما يعني استفهامية، والماء الاستفهام هنا اسم، ولذلك يدخل عليها حرف الجر فيما. نعم. طيب، وما زمزم، والاستفهام ما إعرابه، ما محله في الإعراب؟ ما زمزم. عبد العزيز، أنت عبد العزيز. مبتدأ. مبتدأ، استفهام. وما مبتدأ، وزمزم، زمزم ما هي يا محمد؟ خبر. فإذا تكون إيش؟ اسم ولا فعل ولا حرف؟ اسم، تكون اسم. كيف عرفت أنها اسم؟ اي نعم، مبتدا وخبر جمله اسميه، لكن ايضا انه يدخل عليها حرف الجر في زمزم ومن زمزم الى اخره. اذا زمزم خبر مرفوع علامه رفعه الضمه الظاهره على اخره. قال يا نوح، فعل. كيف عرفت؟ قد قال، وهو فعل ايش؟ من اي الافعال؟ ها؟ فعل كم الافعال؟ كم؟ ها؟ لا، ما هي الافعال الخمسه، الافعال المعروفه، الافعال يعني ايوه، فعل ماضي. كم فعل عندنا؟ 3، ماضي ومضارع وامر.
فهذا فعل ماضي فيما مضى. طيب قال فعل ماضي مبني على الفتح. لا تنزف أبدا. لا تنزف ولا لا تنزف؟ شيخ على أيوه. لا تنزف. طيب ايش معنى لا تنزف؟ ما معناها؟ أيوه. تنزف تصب صح. طيب ايش معناها؟ يا شيخ تنزف. لا تنزف. يعني نفس الآية. لا لا إيش الآية؟ لا يصدعون عنها ولا ينزفون. إيه. لا يا شيخ قلنا تنزف يعني ما هي لا ايش؟ يعني ما تشتف. يا شيخ ما تؤثر على سياق الآية لا يصدعون عنها. ايه. لكن هنا معناها ايش قلت يا ابو؟ يعني ما تجف. ما تنقطع يعني ما تجف. نعم هذا المعنى. المعنى انها لا تجف، مستمرة في تنزف أبدا. في الماء مستمر فيها. تنزف أبدا ولا تذم. ها؟ ثاني ولا تذم ولا؟ لا تنزف أو لا تنزف أبدا. تنزف أبدا ولا تذم. تسقي الحجيج العقل. قراءة يا شيخ. ها؟ لا قراءة يعني تنزف تنزف تنزف. لا هنا لا القراءة ما لها علاقة. أنا أقول كذا. إيه. ما لها علاقة. لا احنا نتكلم عن هنا. هنا تنزف يا شيخ. لا تنزف ولا تنزف يعني لا تنزف ولا تنقطع. لا تنقطع يعني. لا تجف أو لا تجف. نعم لا تنزف يمكن. تنزف هنا. هي اللي يظهر لا تنزف أبدا. نعم هنا لا ايش؟ ايش؟ ناهية؟ نافية ولا ناهية؟ نافية إيش؟ نافية ليست ناهية. ولذلك الفعل المضارع ايش؟ ما حكمه بعدها؟ ما حكم الفعل المضارع بعد لا النافية؟ ها؟ إنه مرفوع. مرفوع لأن لا تؤثر لا عليه. تؤثر. التي تؤثر على الفعل المضارع هي الناهية جزم انها تفعل. نعم فعل مضارع اذا لا تنزف فعل مضارع مرفوع على رفع الضم الظاهر على اخره. ابدا. ابدا يا عبد المجيد. التنوين لانه ظاهر عليه التنوين. احسنت. ما إعرابها أبدا؟ مطلق شيء. ها؟ مطلق. وين فعله؟ تقديره ماذا يكون؟ لا. حالي شيء. حال. حال. أو ظرف. ها؟ ظرف. ليش ظرف؟
لا تنزف أبدا. نعم، أقرب النحال. نعم. ولا تذم. نفس لا تنزف. الواو عطف واو ولا نافية. ذم. ذم فعل مضارع مرفوع. مرفوع علامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره، لم يسبق بناصب ولا جازم. طيب، تسقي الحجيج. تسقي يا عبد العزيز. عبد العزيز، تسقي فعل من أنواع، من أي أنواع المضارع؟ في نقطتين يا شيخ هذه ولا تسقى؟ لا، تسقي فيها نقطتان. هي غلط. إذا تسقي الحجيج الأعظم. في الكتابة المصرية يقولون يحذفون الياء، يحذفون النقطتين. أبدا، يعني في كل أبدا. إيه، مثلا في، حتى يكون في دار النشر، الدور اللي هناك المصرية تحذف. يقولون كتابة شامية وكتابة مصرية. الشامية هي اللي تنقط الياء. لا، النقطة صحيح، لأن عشان تفرق بينه وبين الألف المقصورة. تسقي فعل، من يقول من الجواب؟ عبد العزيز. تسقي فعل مضارع. نعم. سقى يسقي وتسقي فعل مضارع. الحجيج. أيوة عبد المجيد. اسم. كيف عرفت؟ أي نعم. ما إعرابها؟ مفعول به. أين الفاعل؟ إيه؟ ها؟ لا. أيوة محمد. أنت ما يخاطب من؟ هي، يعني زمزم. زمزم تسقي زمزم الحجيج، هذا التقدير. تسقي زمزم الحجيج. الحجيجة مفعول به. الأعظم يا نوح اسم. كيف عرفت؟ نعم. وإعرابها؟ ها؟ ما إعرابها؟ أيوة. نعم، صفة الحجيج أنهم الأعظم كثير. تسقي الحجيج الأعظم، وهي، أيوة يا أبو عبد المجيد، هي ما تكون اسم إشارة. هي أيوة عبد المجيد. ضمير. هنا ضمير إيش؟ ضمير إيش؟ ما هو ضمير صحيح، إنه ضمير صح وليس اسم إشارة. ضمير غائب ولا غائبة؟ غائبة. ضمير غائبة مؤنثة هي. ومحلها من إعراب؟ مبتدأ. أحسنت. طيب، بين يا محمد اسم ولا فعل ولا حرف؟ نعم. اسم شاك ولا حرف؟ كيف عرفت انه حرف؟ ايش؟ لا يقبل علامة الاسم. هذا صحيح؟ هذا صحيح يا عبد المجيد؟
كلام محمد بين حرف ولا اسم ولا فعل؟ لحظة. أيوة عبد المجيد، بين اسم ولا فعل؟ ها؟ إيه، وجعلنا من بينهم، بين أيديهم سدا ومن خلفهم، من بين، إذا اسم يا محمد ما حرف. طيب وما إعرابها؟ أيوة عبد العزيز، ظرف مكان. وبين الفرث، ما الفرث يا نوح؟ الفرث اسم، كيف عرفت؟ دخول الألف واللام. وبين، وما إعرابها؟ ما إعرابها يا عبد المجيد؟ الفرث بين، أيوة يا محمد. لا، هي الجملة شبه الجملة خبر، لكن بين الفرث مضاف إليه، بين مضاف والفرث مضاف إليه، فتقول بين الفرث والدم معطوف عليها. والدم كما قال نوح في الفرث أنها اسم لدخول الألف واللام، وبين الفرث والدم هذه واقعة خبر معطوف على الفرث. وعند، عند يا أبو عبد المجيد، عند اسم ولا فعل ولا حرف؟ كيف عرفت؟ من، مثل بين. وهي ما إعرابها؟ ما إعرابها؟ أيوة، لا، ما إعرابها عبد المجيد؟ عندها ظرف مكان، أحسنت، مثل بين. أي نعم، كل الأمكنة اللي يدل على المكان فهو ظرف مكان، يدل على الزمان ظرف زمان. طيب عند نقرتي، نقرتي، نقرة يا نوح، نقرة فعل، كيف عرفت؟ قد نقرة، صحيح يا نوح؟ ها؟ نقرة، نقرة، تعرف ايش معنى نقرة؟ الطير لما يقول كذا هذا ماذا يفعل؟ يأخذ، يلتقط الحب، هذا نقر، ينقر. شفت اللي ينقر؟ الطير، معروف الطير؟ الطير تعرفه؟ ما تعرف الطير الذي يطير؟ لا، الطير، والطير صافات. الطير، أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات؟ الطير ما في القرآن؟ الطير اسم جنس للطير، الطير يعني كل من يطير، يطير، تعرف يطير؟ الطير، إيه الطير؟ هو هذا الغراب الأسود هذا، تعرف ما اسمه عندكم في الفلبين؟ غراب، هو هذا الغراب الأعصم. ها؟ وق، إيه. طيب الغراب، نقرة إذن اسم ولا فعل ولا حرف؟ اسم، تدخل النقرة. طيب وهو ما محله من إعراب؟ أيوة يا محمد، مضاف إليه، أحسنت، مثل بين الفرث، نقرة مضاف إليه، عند نقرتي
الغراب يا عبد المجيد. ايه اسم، احسنت. طيب ما محله من اعراب؟ نقرة الغراب ما محله من اعراب؟ ايوه مضاف، والغراب مضاف اليه، كما ان عند مضاف ونقرة مضاف اليه، ونقرة مضاف والغراب مضاف اليه. احسنت. الأعصم، الأعصم الألف أيوة اسم ولا فعل ولا حرف؟ عبد العزيز الأعصم. عبد العزيز لا تنم، خليك معنا. أيوة الأعصم ما هي؟ اسم. كيف عرفت؟ دخول الألف واللام. أحسنت. طيب ما محل من إعراب الأعصم عند نقرة الغراب؟ الأعصم أيوة يا محمد صفة الغراب. أحسنت. والصفة تتبع الموصوف، فما محل الموصوف من الإعراب؟ أنت قلت ما محل، مضاف إليه، والمضاف إليه يكون إيش؟ مجرور، ويكون الأعصم إيش؟ مجرور. فتقول عند نقرة الغراب الأعصمي. ما معنى الأعصم؟ الغراب عرفناه، لكن ما معنى الأعصم؟ ها؟ الأعصم لا ما له علاقة. أيوة أحسنت، هذا معنى. أنا لا أدري لا أعلم الأعصم، لكن اللي يظهر لي والله أعلم أنه قد يكون فيه شيء من الأبيض أو شيء من هذا. شو ابحثها لنا وش معنى الأعصم؟ هو الغراب يعني غالب ولا، ولذلك يضرب به مثل في السواد كخافية إيه الأعصم الأسود الشديد، الأسود الشديد. يقول الشاعر كخافية الغراب الأعصمي، يقول امرؤ القيس كخافية الغراب الأعصمي شديد السواد. نعم ذكرت. طيب بس في تقالوا بعكس في واحد شديد البياض، في واحد ثاني وقال بقبوتين ang taga kung pagitin ng uwak. هذا مثل شعر يا شيخ. متى تعطيني؟ يعني متى تعطيني هذا الشيء؟ يعني بعكس، يعني إذا أصبح يعني بعكس هذه اللون. إذا صار الغراب أبيض يعني لا يكون أبيض أبدا. مستحيل يعني هذا صحيح. يقول لك كخافية الغراب الأعصمي، نعم شديد السواد. إذن الأعصم كما قلنا، وش كما قلت محمد؟ باقي آخر كلمتين. أيوة الأعصم قلنا حرف صفة للغراب مجرورة تتبعه. طيب عند يا نوح، عند اسم، كيف عرفت؟ ظرف مكان. ما شاء الله أحسنت يا جيد. ظرف مكان وهو اسم، تقول من عند. إذن وهو منصوب لأنه ظرف على الظرفية. وقرية، قرية عبد العزيز، قرية عبد العزيز. يشكل أن عبد العزيز يحسبنا ناديك عبد العزيز الصغير. خلاص خلاص عبد العزيز الصغير. يلا عبد العزيز الصغير إن شاء الله تكون كبير في العلم. إيه اسم، كيف عرفت؟ تقبل الألف واللام. وما محلها من إعراب محمد؟
مضاف إليه، مضاف إليه ما مضاف، مضاف عند، وقرية مضاف إليه. أحسنت. واضح يا عبد العزيز الصغير؟ ما طيب. النمل، النمل. أيوة يا عبد المجيد. اسم مضاف إليه، مثل إيش؟ نقرة الغراب وقرية النمل. ونقف على هذا والله أعلم. صلى الله عليه وسلم.